السلام عليكم متابعينا الاوفياء، زبائننا الكرام، خاوتنا العزاز من الحداده للحداده. اليوم جبنا لكم سلعه جديدة في شباب solde، حاجة شابه. اطلعوا معنا الله يحفظكم، بارطاجيو لنا ال live الله يحفظكم، اطلعوا لنا باش نبداو معكم البضاعة جديده، نوريكم السلعة و les modèles اللي جبنا لكم جدد. اطلعوا خاوتنا، بارطاجيو الله يحفظكم. اليوم عندنا بضاعة جديده، نوريكم les rideaux كامل. عندكم les rideaux simples وفي 3 pièces ثاني، جبنا لكم les rideaux في 3 pièces وفي ال simple ثاني تاع كل يوم. السلام عليكم خوتي، هاي ليك هذا ال rideau تاع 50,000، هذا راهو solde، هاوليك كيما راكم تشوفوا هنا. هذا فيه les couleurs بزاف هذا. فيه les couleurs بالبزاف، هذا 50,000، هاوليك فيه les couleurs بالبزاف. هذا ال blanc تاعو، هذا شباب بالبزاف خوتي، حاجة شابة. ها تشوفوا كيما هذا 50,000، الرخا يدهش، ها تقلاش ببلاش، سومة شابة، فيه كاع les couleurs. هاوليك هذا ال bleu، هاوليك هاوليك هذا شباب بالبزاف، هذا قوة قوة، rideau قوة في الشباب قوة، سومة تانيك هبالة، سومة في الشباب 50,000 برك خاوتي. les motifs كاع قوة و les couleurs تانيك هبال، والسومة تانيك شابة بالبزاف، 50,000 برك. هاوليك كيما راكم تشوفوا يا خويا. solde لاهير. solde هايديك، نشرو باطل ونبيعو باطل، 50,000 برك. هاوليك بزاف شابة، شوفوا هادو في الواعر، في الواعر، هذا واعر بزاف. هذا كاع 50,000. هذا 50,000 خاوتي كاع. les couleurs بزاف. كاع les couleurs، les couleurs تاعو ما يخلصوش، شابين بالبزاف. هذا بالموف. هاوليك او بالموف الارجي بزاف شباب. هذا الموف ثاني. هذا الموف تاعو، هاوليك les couleurs تاعو كاع شابين خاوتي. فيه الابيض dessin. فيه الابيض ب les dessins ثاني، كتبز les dessins ديالو 50,000 هذا خاوتي. هذا راهو solde، rideau ب 50,000 solde. وعندنا الموديل. وعندنا موديل هذا ثانيك حاجة في الشباب، هذا قوه، هذا فلوله قوه، هذا قوة قوه. هذا لولا. هذا وافي métrage تاعو، حاجة شابه. هذا ال gris تاعو بزاف شباب، هذا هبال، فيه les couleurs. هذا ال gris، هذا الباج، هذا الباج تاعو صح، هذا الباج. هذا ال gris. هذا ال gris تاني. حاجة اللي تعجبها دير capture برك. حاجة اللي تعجبها تبعتنا في ال privé ولا ماشي مشكل. هذا في الباج تاني، هاوليك بزاف شباب، هذا هبال هبال، couleur في الشباب، les couleurs اللي فيه قو. Blanc cassé تاني بزاف، كاين ناس بزاف يحوسوا على blanc cassé، بزاف شباب تاني، حاجة شابه. هذا 220 الف خوتي، حتى ال métrage تاعو وافي كبير، حاجة شابه. Trois couleurs، هاوليك ال blanc cassé وال beige وال gris خوتي، هذا 220 الف. هاوليك سلعه شابه. ال gris تاعو مغلوق. هاوليك جبنا لكم سلعه شابه بالبزاف خوتي، les rideaux شابين بالبزاف. زدنا ولا modèle deuxième مرة. هذا لولا. كاين rideau وحده، هذا كاين لولا، هاوليك. افتح افتح نشوف، نشوفوا السلعة كي دايرة، سلعه شابه ثاني. هذا ثاني وافي الله يبارك، لولا حاجة ثقيلة. هذا في الثقيل شباب بالبزاف ثاني، هاوليك. عريض عريض، هذا قريب فيه 3 متر. هكذاك فيه 3 مترات، هذا بزاف شباب، 3 على 2 8 خوتي، هذا شباب بالبزاف. هذا الموف ديالو، الباج هذا هبال، الباج حاجة classe بزاف، شابه شابه. شوف العرض تاعو الله يبارك، شوف العرض هذا شرح في couverture كاع شباب بالبزاف. وعريضه. عريض عرض عرض تاع couverture، هذا حاجة شابه خوتي، فيه les couleurs بالبزاف. هذا الموف ديالو وال beige. ال gris فيه 5 les couleurs هكذا. فيه 5 6 les couleurs هكذاك شباب بالبزاف ثاني، هذا وافي. شوف الله يبارك، وافي هذا من الاخر. هاو ال gris تاعو هذا، هاوليك ال gris بال blanc يجي كاع à rayures هكذا بزاف شباب ثاني. هذا شحال دار؟ هذا 170,000. هذا 170,000 خوتي، يا هذا 170. هذا 170. وفي les couleurs فيه واحد 6 ولا 5 les couleurs بزاف شابين، 170,000 برك. صح. وعندنا موديل ثاني واحد اخر، هاوليك هذايا les panneaux، هادو les panneaux، دوك ندخل لكم في les panneaux خوتي. هذا شوف، هذا هاوليك في ال argent بزاف شباب، الله يبارك ما شاء الله، حفر حاجة شابه bien fini، 5 les couleurs. هذا ال argent ال doré، هذاك هذا ال gris او ال gris تاعو حاجة شابه. حاجة اللي تعجبها دير capture عليها برك. Capture ولا تبعتنا في ال privé ماشي مشكل. هذا ال beige foncé. هذا الباج هاوليك. صح، نجبد لك ال grenat تاعو ماشي ساهل. هذا ال grenat في الشباب، في الشباب سلعه شابه ما شاء الله. ال rose تاعو. ها هو ال rose تاعو، قوة قوه. هبال. تقلاش direct. هذا 220 برك. هذا 220، les panneaux 220. شحال فيه هذا؟ شحال فيه métrage؟ هذا فيه متر وربع، deux panneaux. deux panneaux. تسمى زوج ونص. زوج ونص. هذا دار 220 خاوتي. هذا 220. 220. زيد نورينا الموديل. عندنا ثاني الموديل هذا تاع les panneaux. هاو ثاني les panneaux، هذا في les panneaux شباب. هذا motif واحد اخر. motif يتبدل هذا. motif يتبدل. هاوليك هاو ال grenat، بعثنا les couleurs تاعو او الباج تاعو بزاف شباب. كيما راكم تشوفوا هنا les motifs، هاوليك الخدمة تاعك كيفاش جايه، شابه بزاف، سلعه ما شاء الله. بعثنا ال rose تاعو، هاو ال rose تاعو تانك شباب، حاجة شابه ما شاء الله بالبزاف. العرض كيما الاخر. العرض كيف كيف خوتي، ما يتبدلش، عرض واحد. هاوليك عرض واحد. بزاف. و les couleurs يتبدلوا، هذا ما كان. هاوليك. هذا ال gris تاعو. هاو ال gris، هذا ال gris foncé. شباب بزاف. بزاف، حاجة شابه ما شاء الله. وعندنا في dessins واحد اخر. كيف les dessins بزاف. على كل حال هذا 220 خاوتي تاني، هذا 220 الف تاني. هذا اللي قوة. هذا فتحوا، هذا فتحوا لي شباب بالبزاف. هذا ما كاينش كيفاش نخليها كاع في خاطري. في خاطركم، هذا بزاف شباب. شد معايا الراقد. هذا راقد. شوف الله يبارك. هامي خاش شباب، هذا panneau. ايه، هذا ال panneau تاعو. زوج، deux panneaux. deux panneaux. بزاف شباب هذا. هذا ثاني فيه les couleurs، الله يبارك. هذا ها شوفوا les couleurs تاعو، بزاف شباب هذا بزاف شباب. وليه عندنا ال gris تاعو ماشي ساهل. هذا ال gris تاني قاصح الشباب. حاجة اللي تعجبها دير capture برك، هذا ما سلعه بزاف شابه خوتي ما شاء الله. ال marron الناقر هذا. ال marron الناقر تاعو هاوليك. سلعه شابه. وعندنا في ال gris هذايا شغل foncé، ال gris هذا ولا marron ناقر؟ ال marron هذا. couleur هبال وخلاص. les couleurs هبال وصاي. عندنا هذا ال rose تاعو. ولي تجي تشوفوا شي يعجبها ماشي مشكل. هذا في هذا اللي ال rose. فتحنا هذا. ال blanc ما فيش. البيج، دوك شوف. شوف لنا ال beige. ال beige تاعو كاين كاين. كاين الباج. حيه وصاي، حاجة شابه ما شاء الله. حتى ال dessin تاعو جديد هذا خاوتي، ال dessin تاعو. ال dessin تاعو جديد هذا، علاش فتحتو انا؟ خاطر هذا dessin جديد، هذا ما دارش كاع، حاجة شابه وما شاء الله. هذا ثاني 220. 220. هذا 220، les panneaux كاع 220. les panneaux هذا. les panneaux كاع 220. كاين. فيه trois motifs، trois motifs كاع 220 les panneaux. ال rideau هذاك 170 وهذاك solde 50,000 خاوتي. هذا 220. وعندنا هذا 220 تاع الاولى، هذا بزاف شباب هذا الاولى. دوك ندخل لكم في ال trois pièces خاوتي، يا rideau trois pièces، جبنا لكم rideau trois pièces في الشباب. شد معايا. هذا trois pièces، افتح لنا، شوف لنا هذا في ال trois pièces خاوتي. هاوليك. هذا ال rideau تاعو. قوة، هذا ال rideau تاعو خاوتي. هذا motif جديد. motif جديد هذا، les motifs كاع جديد هادو خاوتي. هذا les panneaux تاعو. هذا les panneaux، ال panneau تاعو كيفاش يجي. ثاني. هذا هاك. في الهبال كاع. هذا هاوليك ليك هكا في الشباب كاع. في les couleurs تاعو. سلعه ما شاء الله. هذا les panneaux. هذا في ال rose. 3 pièces، 3 pièces. 3 pièces. دوك نقول لك السومه تزيد تاعي ان شاء الله. راه ال rideau تاعو. ال rose اللي فتحناه الاولاني. هذا الباج، هذا ال rose. والله عندنا فيه ال gris تانيك. كاين بزاف ناس يحبوا ال gris، هاو ال gris تاعو. هاو وهذاك ال grenat. هذا ال grenat. زاد بعثنا ال grenat، هذا ال grenat خاوتي. اللي يعجبها couleur ولا capture. capture وتبعث في ال privé. هذا شباب بزاف. عندنا motif تاع القلوبه، هذا قاصح، هذا بزاف شباب. هذا في القاصح وفي الواعر. هايليك هذا تاع قلوبه، فتح لنا تشوفهم les couleurs اللي فيه خوتي. افتح لنا شوفوا هذا، نفتح لنا ال rose هذا، فتحنا ال rose تاعو. اختي المحل في تيار في برانطو، رقم المحل 31، طريق l'académie. شوف ورينا مقلوبه، ورينا مقلوبه. المقلوب ما دارش. هذا ال rideau تاعو، هذا في الوسط الوسطاني. فتحنا les panneaux. هذا les panneaux، deux panneaux، trois pièces. trois pièces، هذا trois pièces. هذا trois pièces. هذا trois pièces تاع القلوبه الجديد تاني. المهم اكد لي على ال dessin برك، deux dessins. هذا dessin ال deuxième، والاولاني شفتو كيفاش يجي شغل à carreaux وفيه les couleurs. في نفس les couleurs بصح نورو لهم، ماشي مشكل. هذيك هذا ال grenat. ال grenat هذا. ال grenat. هذا الباج. هذا الباج تاعو beige blanc cassé. هاوليك هذا ال gris باينه. وال grenat فيه quatre couleurs. والسومه شحال؟ السومه 230. 230 خاوتي السومه في الشباب. سقسونا. السومه في الواعر، زيد طلع لنا هاوليك l'info، بعث لي l'info تاعها. بزاف اليوم. l'info تاع 80000، l'info تاع 80000. المهم اكد لي هذا 3 pièces 230. 3 pièces 230 خوتي، فيه ربعه les couleurs و les motifs، فيه deux motifs بزاف شباب، تاع القلوبه وتاع ال à carreaux، هذا حاجة شابه. راح نوري لك تاع. عطينا l'info اللي جبناه اليوم ثاني تاع 80000، هذا النجمة في الشباب تاع 80000. هذا هاولي تاع النجمة في الشباب، هذا 80000 خاوتي. هاولي تاع une chambre d'enfant هذا. زيد لنا واحد تاع دراري. بعثنا تاع دراري. تاع المارة هذا. بعثنا تاع les Mickey هادو. فلاش ماكوين باينه. اه باينه، ماكوين ولا ما حكرتونا هكذا البنات، حكرتنا في الدراري ولا كيف؟ لا، درنا واحد تاع. بعثونا تاع بنات، ما حكروناش البنات. هذاك بعثنا تاع البنات، هذاك ال rose شباب، هذاك تاع Hello Kitty، هذا Hello Kitty. افتح لنا هذا خاوتي تاع l'info 80000، فيه les dessins شابين، جبناه تاني بزاف شباب، فيه les dessins تاعو. هذا une pièce، هاوليك هذا une pièce خاوتي. Hello Kitty، Hello Kitty. Hello Kitty. فيه سبيدر مان. فيه كاع les motifs خوتي، هذا دار 80000، فيه بزاف les motifs وبزاف les couleurs، دار 80000 خوتي. تاع كوزينه ومازال كاين، نسمح له. وتاع كوزينه هاوليك، تاع هاوليك هذا تاع 70000. عندنا les motifs بزاف، هاوليك تاع 70000، تاع 70، وعندنا تاع ال solde تاني 50000، هاهو مازال كاين، هاوليك خاوتي تاع 50000، هذايا تاع كوزينه. عندنا في القصير هذا تاع 50000، هاوليك هذا تاع 50000 في القصير. فيه couleur. فيه ربعة ولا خمسة les couleurs، فيه ال beige، ال marron، فيه ال vert، ال gris. هذا دار 50000 في القصير، طويل 70000. وعندنا les rideaux واحد اخرين، هاوليك 3 pièces، هذا تاع 280000، عندنا تاع 240، كاين les modèles بزاف تاع 270 هكذا خوتي. مرحبا بكم، انا فاتحين 9 تاع الصباح في ال Printemps في تيارت l'académie، رقم المحل 31، وبارطاجيونا ال live الله يحفظكم، والسلام عليكم، ليلة سعيدة وبقوا على خير، شكرا.